السلام عليكم. رح نعمل اليوم مع بعض ألذ كيك. عندنا نصف كوب من السكر وحبة من البيض ونصف فنجان صغير من الزيت النباتي، بنخفقهم بالخلاط بشكل ممتاز مع ظرف من الفانيليا. بننزل فوقهم نصف كوب من عصير البرتقال وبنرجع بنخفق لحتى يدوب معنا السكر بشكل كامل. بعد ما يدوب معنا السكر ننزل بكوب ونصف من الدقيق ونصف ظرف من ال baking powder أو حساب ال baking powder اللي عم تستعملوه، وبننزل ربع ملعقة صغيرة من محسن الطعام وبنخفق لحتى ينمزج معنا الخليط بشكل ممتاز. بننزلهم على قوالب الكيك وبندخلهم على فرن درجة حرارة 180 لمدة 30 ل 35 دقيقة، وهيك بيكونوا صاروا جاهزين معنا. فيكم تقدموهم سادة أو مزينين حسب ما أنتم بتحبوا. ووصفة روعة مناسبة للأطفال ك lunch box، ووصفة صحية، صحة وألف عافية.